عليكم اخوان، فحل 2017 من حمام البطل جوز كولز، بس باع اللون وباع الجسم وباع الجمالية بهذا الطير. بالله الكريم طير كلش حلو، وجسمانيته كلش حلوة، ولونه كلش حلو، وشهادته ايضا كلش حلوة. حفيد ال cher ami، cher ami على قولة الفرنسيس، مو cher ami يعني الصديق العزيز. يعني هذا جده ال 932 الاول ice dove، اول ice pigeon ال cher ami، يعني هو صديق. باوع هو شلون طير حلو، بالله الكريم كلش حلو. اهدأ يا ولدي اهدأ. هذا الطير اخوان، طير والله مسؤوليته كلش حلو، جسماني تفتشي كلش حلو، شهادته هذا حفيد مباشر البطل ال cher ami، ال cher ami الاول ice pigeon، والحاصل على مرتين اول ثاني رابع تاسع، وهاي نتائج ال cher ami من حمام المميز عند البطل جوز كوت. الام دريك فان ديبولك حفيدة الجودرود، او الاب اخو الكتل جودرود على الباتريسكا، يعني اخ الاب اخو الكتل من جهة الاب، مطبوق على بت اللاتستاف على بت الونتو الاول ice dove 2009، يعني كلها ايسات بسم الله ما شاء الله، حمام درجة اولى.